بسم الله والصلاة والسلام على نبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. تحية لكافة الأفراد الجمهورية من الشرق إلى الغرب ومن الشمال إلى الجنوب. أردت أن أتدخل لأرد على بيدق من بيادق لمن كسروا قضية الحرس البلدي. البارح فيديو هي المناضل الشهم، المناضل المحترم الذي يناضل من أجل قضية كرامة ومن أجل دماء الشهداء. إخواني زملائي، أردت أن أوجه له كلمة. هذا اللي كان يطلع الشامية متبسة لسيادو. البارح قالوا لي أنا ما تفرجت حتى على الفيديو تاعو، بصح أنا تفرجوه بعض الزملاء. حبيت نرد عليك بكلام وليس بالشتم. هذا ممثل ولاية تبسة السابق، هذا راهو يتهم في الرئيس حميدية ويقول أنه يحوس على الزعامة. وأنا أقول لك أنت واهم. أهلا بك سي نور الدين. أقول لك أنت واهم وأنت مريض، وأنت تقول أنا من ضحايا، وأنت تقول راني من ضحايا الإرهاب، والتاريخ راهو يسجل ويعرفك أنه طاح عليك شميني في الديتاشمون وسجلتي روحك كضحية إرهاب. نقول لك عيب وعار عليك أنك تتهم شرفاء ممن يدافعون على القضية بمالهم الخاص ومخلين ولادهم. الرئيس حميدية ممن لا يعرفه، الرئيس حميدية خلال اعتصام بوفريك خلى ولده مات من وراه ومشى. كان هو في الاعتصام وعيطوله قالوا له ولدك توفى. هذا البيدق كما نسميه أنا، هذا مول الشامية اللي كان يطلع تبسة للعاصمة. نقول لك نعطيك حتى الناس اللي كانوا يجمعوا لك في الأموال، ونذكر من بينهم سالمة نور الدين، ونذكر منهم عبيدات عمارة، ونذكر منهم عبيدات عبد الجليل، وفيهم حتى واحد نسيبك وسي عبد الله حاجي. هذا من المناضلين كي كانوا يجمعوا لك الأموال يجمعوهم لك من أجل قضية، ماش باش من أجل باش تشري بيهم الشامية لسيادك. أنت راك كما يقولوا تعديت حدودك، وأنك على تعديت حدودك أنك ممن يدافعون على حقوقهم ويقولون لسنا كممثلين بالمدافعين على قضية. احنا رانا نقولوا في كل الوقفات اللي وقفناها من عنابة القالمة الأم البواقي للسطيف أننا ندافع على قضية. راك درت كما يقولوا فيديو وراك تطعن في زميلنا الرئيس حميدية. أنا نرد عليك نيابة عليه لأنه راهو غايب. أنا راح نقول لك أنت، أنا بالنسبة لي راك جبان. أنا نقولها لك بالكلمة هذه لأنه كاين رجال تدافع على القضية، وإن شاء الله انتظرنا في الأيام القليلة القادمة في تبسة وراح نبرهنوا لك شكون هو الرئيس حميدية، ويبرهن لك الرئيس حميدية أنه نكونوا جنبه في ولاية تبسة. تحية ليك سي عبد الجليل عبيدات، انت من بين الناس اللي كنت تساهم
من أجل القضية، وانت راك ولد الشريعة، وكنت من بين الرجال اللي كانوا يدعموا من أجل القضية، وكانت الأموال اللي جمعتوها كانت تمشي باش يشريوا بها الشامية دون علمكم انتم. هذا البيدق البارح راهو دار لايف ويتهم في زميلنا الرئيس حميدية، وانا نقول لك الرئيس حميدية أشرف منك، لأنه الرئيس حميدية لا يكل ولا يمل، أنه مشى من جانفي وهو يدافع بماله الخاص، بمال ولاده مرضى، وهو من ولاية لولاية، ورغم أنه كانت الكورونا وتحدينا ووصلنا الملف الأعلى سلطة في الجزائر. وبالمناسبة أحيي جميع الأفراد ممن هم مؤمنين بقضية ولا يؤمنون بالأشخاص. نقول لكم أنا اليوم كان عندي اتصال ثاني مع وساطة الجمهورية، وأكدوا لي تأكيدا أنهم راهم كتبوا للسيد رئيس الجمهورية، ورئيس الحكومة ووزير الداخلية، وألحوا عليهم أنهم يجاوبونا على الطعن المتمثل في كل مطالب الحرس البلدي. هذه نأكدها لكم. اليوم كان عندي اتصال بوساطة الجمهورية، وأكدوا لي أنهم داروا تذكير للسيد رئيس الجمهورية ووزير الداخلية ورئيس الحكومة. هذه باش نأكد لكم وش كاين اليوم. وإحنا رانا مازلنا مواصلين الضغط عن طريق الوقفات السلمية في الولايات، لا رجوع عليها لحين الإجابة على مطالب الحرس البلدي، وعن طريق السلطات الرسمية وليس عن طريق الممثلين. احنا راهي كاينة سلطة رسمية هي لتجاوب الحرس البلدي، لأننا أعطينا لهم الحل الجذري لملف الحرس البلدي بالقوانين بالمراسيم وبالتعليمات السابقة اللي خدمنا بها. إخواني، أنا نحيي كل الأفراد اللي كانوا البارح في ولاية سطيف، من ولاية تيزي وزو، من تيبازا، من العاصمة، من بجاية، من أم البواقي، من خنشلة، من بسكرة، من تبسة، من عنابة، من سقهراس، من سكيكدا، من جيجل. تحية لهم لأنهم شرفونا وشرفوا القضية بالنسبة لي، لأننا عندما نقف في أي ولاية ندافع على المطالب الوطنية، لأنه ملف الحرس البلدي ملف يحل على مستوى مركزي وليس عن طريق الولاية إلا همزة وصل لإيصال صوتنا للسلطات العليا في الجزائر. أنا حبيت نأكد للإخوة قضية الحرس البلدي حاليا راهي عند رئيس الجمهورية ووزير الداخلية، وداروا تذكير لرئيس الحكومة. ونحيي الأفراد في ولاية الجلفة اللي وقفة وتعذر علينا اليوم باش نتنقلوا عندهم لظروف. خذنا هذه الأيام درنا عدة وقفات، ما نقدروش باش نزيدوا نمشيو للجلفة وظروفنا شوية قاهرة. إن شاء الله في الأيام القليلة القادمة تكون عندنا وقفات أخرى
في الولايات من أجل الضغط على الطعن، وننتظر الإجابة من عند السلطة العليا في الجزائر. وكل الوقفات اللي يقوم بها الحرس البلدي وقفات سلمية، وستتوقف الوقفات عند اقتراب الاستحقاق تاع الدستور. ومنها نقولوا الافراد الحرس البلدي انتم احرار وروحوا الانتخابات، ربي سهل عليكم، وواحد ما يعطيكم ايعاز راك تدخل الغرفة وحدك تختار ان كنت مع الدستور او لم تكون. ربي سهل عليك، انت حر وراك تتمتع بكل حقوقك المدنية والسياسية. انا وجهت الكلام هذا انا بعد ما اتصلوا بي الزملاء وقالوا لي باللي او كاين واحد من تبسة يدعي انه ممثل ولاية تبسة ويطعن في زميلنا الرئيس حميدية اللي هو اللي حطه ممثل في ولاية تبسة، ويقول باللي او يحوس على الزعامة. وانا اقول لك انت واهم، الرئيس حميدية اشرف منك ونضيف عليك. هذا وش نقول لك، الرئيس حميدية ما يجمعش المال باش يناضل، الرئيس حميدية ما يجمعش المال باش يشري الشامية ويديها لسيادو. هذا باش نقول لك. وإحنا نعلموا بيك أنه خلال اجتماع بدوي في دال إبراهيم راك قلت له أنا باش انت تروح تدافع من أجل قضية تا الحرس البلدي، انت قلت له أنا بنتي راح تفوت الباك وما عندهاش الانترنت. هذا مطلب تقولوا الوزير، هذا مطلب تقولوا الوزير وانت كنت ممثل. عيب وعار عليك. احنا رانا نشوفوا حاليا في معاناة في عدة ولايات وطنية. اليوم اتصلت بينا أرملة من ولاية معسكر راها تعاني من 2004 عندها ملف السكن. والملاحظ أنني رأيت هذا الأسبوع بعض من يدعون أنهم ممثلين في ولاية معسكر دخلوا عند الوالي تاع معسكر يستابقوا كأنهم يجريوا باش يقولوا احنا ممثلين، وراهم عندهم ضحايا يعانيوا من سنة 2004. أرملة راهي تعاني وراهي تواصلت معنا وقلنا لها إن شاء الله سنكون عندكم في ولاية معسكر. وكذلك في ولاية غليزان اليوم اتصلت بنا أرملة تقول لك راني كارية العربي ولا ما باليش وش اسمه هذا تاع غليزان، دائرة غليزان. قال لها أنا خاطي كي اتصلت به هذه أرملة غليزان اليوم تواصلت معنا وتقول أنني اتصلت بالممثل تاع ولاية غليزان. قال لها أنا ربي سهل عليك أنا ما قدرتش. هنا أنا نطالب من السلطات العليا في الجزائر أنها تمد أوامر للولاة باش يسمعوا الكل حرس بلدي يعاني دون الممثلين اللي راهم قاعدين يوصلوا في انشغالاتهم هما، انشغالات اللي تخصهم هما وليس انشغالات الحرس البلدي او ارامل الشهداء او ابناء الشهداء او المعطوبين او المهم. انا هذه المداخله درتها على مول الشاميه. راح نقول لك لقد فتحت عليك باب جهنم وسنكون في، وأقول لك لقد فتحت على نفسك أبواب جهنم وسنكون في الأيام القليلة القادمة في ولاية تبسة
وبقوة إن شاء الله، ونبينوا لك شكون هو الرئيس حميدية. هذا واش نوجه لك رسالة هذه الليلة. وأحيي من منبري هذا أفراد ولاية تبسة اللي راهم واعيين وراهم حضروا كل الوقفات في الولايات التي أقمنا فيها وقفات. نحيي سي سمير ملكية، نور الدين سلمى، عبد الله حاجي الله يشافيه، سي عبيدات. المهم إن شاء الله في الأيام القليلة القادمة سنبرهن لك من هو الرئيس حميدية يا مول الشامية. هذا واش نقول لك. وتدعي احنا رانا عندنا الملف تاعك كامل انك تقول انا وضحية ارهاب. احنا رانا نعلموا بيك طاح فوق منك شميني في الديتاشمون وحسبتها انك معطوب وراك تتغنى بها وتقول لهم راني ضحية ارهاب. اخواني زملائي، سامحوني هذه الامسية شوية نادر بتوتر. أنا نجاوب في بعض من الناس ليطعنوا في الشرفاء. احنا قلنا لكم ونكرروا لكم انه هذا اللي يدعي انه ممثل في ولاية تبسة وصل يقول للوزير، يقول له انا يا سيد الوزير